شهدت اليابان تصاعداً مقلقاً في حالات الإصابة بالسعال الديكي خلال عام 2025 وفقاً لما أعلنه معهد اليابان للأمن الصحي يومه الثلاثاء، حيث تجاوز عدد الإصابات منذ بداية العام 43 ألف حالة، ما يمثل زيادة فوق 10 أضعاف مقارنة بإجمالي الحالات التي سجلت طيلة عام 2024. وبحسب منظمة الصحة، يعد السعال الديكي مرضاً تنفسياً شديد العدوى تسببه بكتيريا تعرف باسم بورديتيلا بارتوسيس، وينتقل أساساً عبر رذاذ السعال أو العطس. وتكمن خطورته الكبرى في تأثيره على الرضع، حيث يمكن أن يؤدي إلى مضاعفات قاتلة لدى هذه الفئة العمرية إذا لم تتخذ تدابير وقائية فعالة.